ده بيشرب القهوه بقلب. بعد اذن كابتن سعد عبد الحفيظ انا بعت له سيجاره. فان دام داخل دلوقتي يا رجاله. اي مستر بانون هو يو؟ ام جون كلود فان دام. لا ده ما يعرفش فان دام، ده اخره فان دايك. I'm so happy to work with you. I'm happy you're here. لك تقعد هون أزبط. خايف يعجب فان دام. لما شاف مخرج فرجاه المشاهد او الفيديوهات تاعولك قلت له هو ده المجنون اللي ينفع يعمل معاه الاعلان. Do we know about Mr. Folotto, the director? تعرف فولوتو باركينوس؟ انا الحقيقه ما استخدمش الباركينوس، انا بحط اتش دي اف. لو ما كنت لاعب فوتبول بالحياه شو كنت مهنه تانية بتنقيها؟ اشتغل في الفراشه، انا طويل مش محتاج سلم. مي فوتبول نو جود. والله مش في الكوره بس يا فان نو جود، انت طلعت عين ابونا الحقيقه. كابتن بدر الله بيسعدك. ايه لازم فولوتو هيك بده، فنحن جاهزين. نفسي اشوف فولوتو. حنوريك فولوتو بس هو قاعد في اوضته. مثل ما قلنا انه انت حتكون عم بتشوف حالك، وقبل ما تبلش قلش حللي ازمتي خدوا مني جزمتي. حللي ازمتي خدوا مني جزمتي. تمام. طب ما انت حلو اهو كابتن بدر. لما تقولها بدي احس بالحزن اكني يلا حد اداك كوبري. كاو ايديك هيك يعني انزل على الارض كده بحزن يا بدر. لعيب كوره فقد فرد جزمته. اكشن. طول ما كروكو في رجليك ما حدش هيقدر عليك. شاي وكيك. كتروا على الواد، كتروا على الواد. دخل في جون يا بدر. بار حللي ازمتي خدوا مني جزمتي. لا ده انت عايز تاخد شلوت على اداء المعفن ده. انت على الارض هلا بعد ما سرقوا. هيك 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 حزن ياس. انت عارف يعني ايه لعيب كره تتاخد منه جزمته؟ واتس هابينينج. حللي ازمتي خدوا مني جزمتي. كابتن بيبو حللوا ازمته، الراجل ضايع.